اللهم ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات والأرض وما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد، لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل عليه في الآخرين، وصل عليه في الملأ الأعلى في عليين. اللهم صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونستهديك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد، وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكافرين ملحق. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وصالح أعمالنا. اللهم اجعلنا في هذا الشهر من المقبولين. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، واجعل الجنة دارنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم لا تدعنا في ليلتنا هذه ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا تائبا إلا قبلته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا غائبا إلا رددته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء، ومن درك الشقاء، ومن سوء القضاء، ومن شماتة الأعداء، ونسألك اللهم النصر على الأعداء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من البخل والجبن، ومن ضلع الدين وقهر الرجال،
اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، ومن تحول عافيتك، ومن فجأة نقمتك، ومن جميع سخطك. اللهم اغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم من كان منهم حيا فمتعه بالصحة والعافية، ومن كان منهم ميتا فاغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وتجاوز عنه يا رب العالمين. اللهم ما قضيت في هذه الليلة من خير وعافية وسعة رزق فاجعل لنا منه أوفر الحظ والنصيب، وما قضيت في هذه الليلة من سوء وبلاء وضيق رزق اللهم فاصرفه عنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك مسألة المساكين، ونرجوك رجاء الخائفين، وندعوك دعاء المضطرين. اللهم إنك ترى مكاننا، وتسمع دعاءنا، وتعلم حاجاتنا. اللهم إنا وقفنا ببابك الليلة، اللهم إنا وقفنا ببابك الليلة، أنت الغني عنا ونحن الفقراء إليك، فلا تردنا خائبين خاسرين يا رحمن يا رحيم. اللهم إن لكل واحد معنا له حاجة في قلبه يريد أن يقضيها، اللهم اقضها له هذه الليلة. اللهم اقض حاجاتنا، اشرح صدورنا، ويسر أمورنا، واشف مريضنا. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، لا تردنا خائبين خاسرين يا رب العالمين. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك، وبفضلك عمن سواك. اللهم بارك لنا في أهلنا وأولادنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذ منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.